ها هو الجزائري واش يخدم. Voilà, شوف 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 le produit algérien، ها هو le produit algérien واش يخدم، ها هو الشعب الجزائري واش شوف يخدم. ما يحبطش. ها ما يهبطش، ما يهبطش، والله ما يتحرك. الله يبارك. سمعت، راهو هذا مخدوم تحدي، هذا المنتوج هذا راهو تحدي. تسمى منتوج وطني. منتوج كذا. وطني 100% وتحدي لاولادنا. الله يبارك. ها. تلعب به. ها. الله يبارك. والله ما يتحرك. كان franchement عجبني الحال، عجبني الحال، لان كي تشوف القناة كامل يسعاو ويجريو على جال التغطية لاولادنا باش ينعتوا لهم المنتوج الوطني، يعني حاجة تشرف صراحه، يعني والله انا نشكر جميع القناة. ربي يبارك جميع فيك. القناة، بارك احنا رانا الله. في خدمة المواطنين. بارك الله كاعلاميين يعني. بارك الله فيكم. ربي بارك يبارك الله فيك. فيكم. نت كرياتيفيتي للإنتاج الإعلامي تقدم. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. واش راك؟ مرحبا بك. لا باس. الله يخليك. يعيشك، الله يبارك فيك. راك في مؤسسة ليو رويال. الله يبارك. مختصة في les machines تاع la crème. ما شاء الله. مرحبا. نسقسيك ma première question. Oui، تفضل. Concernant la surface، يعني l'événement اللي على واش يتكلم هذا l'événement؟ لهنا في المعرض؟ المعرض. المعرض اللي هنا هو المنتوج الوطني، راهم عرضونا لهنا، داروا هذا المعرض هذا spécialement في عنابه في شيراتون، داروه على المنتوج الوطني. Comme nous sommes intéressés par المنتوج الوطني، احنا اولى ثاني، ولاد الدار هما اولى. سمعت، donc درنا les machines هذو، même les machines هذو كي يحبوا باش نديروا l'exportation، j'étais correct مع ال ministre، هضرت له في وجهه، قال لي l'exportation، قلت له لا، حتى ياكلوا ولاد الدار، احنا درناها لولادنا، هم يبيعوا فيهم ب 180 مليون، علاش 180 مليون؟ تسمى ال fabrication ici en Algérie. Algérienne، techniciens algériens، les ingénieurs algériens، design algérien، كل شيء جزائري. والله يعطيكم الصحة. كندير 380 فولت درناها 220 فولت، اقتصاديه. الله يبارك. درنا لها un compteur. احنا يعني صراحة احنا كل واحد ما يمن في واحد. المعلم ما يمن في الخدام والخدام ما يمن في درنا لها compteur. الرئيس يا اخي قال دار الرقمنه، درنا لها الرقمنه، تحسب لك le nombre de compteurs، le nombre de fournées اللي راك تكونسوميها. Donc tu es à l'aise وعندك المفتاح في يدك، donc ما يقدرش يطرافيكي الواحد. تسمى كل شيء informatisé درك حتى في la crème. حتى في la crème. ودرنا لها حاجة اخرى، la chose la plus importante، هذه تقنية جديدة كي غير درناها في المعرض تاع عنابه هذه، درنا stabilisateur de courant، حتى l'électricité يروح ويجي، ما يقيس لك ni la mémoire ni le circuit، ما يقيس ni ال moteur. Donc stabilisateur de courant، يقعد la machine تاعك stable، ما يصرى لها والو. تسمى à l'aise. Très à l'aise. السلام عليكم. وعليكم السلام. واش راك، لاباس؟ الله يبارك، يعيشك، الله يبارك فيك. ممكن تهضر لنا على المعرض يعني تاع اليوم، العبارة عن معرض تاع وش؟ شوف، المعرض هو الصالون تاع اجرو سيرف تاع ال boîtes تاع ال agroalimentaire، ال packaging، اي حاجة تخص ال packaging تاع التغليف تاع المواد الغذائيه. الله هذه يبارك. الطبعة الثالثه، مشاركين احنا الثلاثة طبعات، يعني الاولى والثانية والثالثه، وكشركة صناعية للكرتون المتموج، احنا عندنا 30 سنة في هذا ال domaine، نخدم ال packaging en carton للمواد الغذائية. الله يبارك. ويعني ممكن تهضر لنا على اجواء، هل في قضية الزوار، في قضية كذا اجواء؟ الحقيقة راهي ماشية العام هذا، في كل عام راهي تتحسن. الحق كانت العام الاول والثاني كانت متواضعه، لكن العام هذا المشاركة تاع الناس كزوار وكناس يعني professionnels وهكا يجيو يشوفوا الاجواء هذه كل. Les exposants هم المشاركين معنا، هم اللي يعني داروا لحمه وخلت الناس تجي عرضت المنتوجات تاعها كل. ما شاء الله الحق. ويعني بالنسبة كما نقولوا احنا الشركات الاخرى اللي في la surface مختصين في وش؟ يعني اعطيني المشاهد الكريم نظره على كاينين مثلا الحوايج، كاينين اللي يخدموا ال packaging، يعني في كل حاجة كاين ال métallique، وكاين حنا مثلا كيما حنا الكرتون، وكاين الورق، وكاين اللي الناس اللي عارضه منتوجاتها كما ما عنديش كيما تاع المرجان مثلا ولا تاع الجوزيه. كاين الناس يعني اللي عارضه منتوجاتها، محبوبه، مقارونه. الله يبارك. وبالنسبة يعني لل exemple في les stands اللي بحداك هكا، en général الناس واش تخدم هكا؟ En général واش قاعدين يبيعوا؟ واش من domaine؟ كل واحد عنده le produit تاعو، كل واحد يقدم المنتوج تاعو، كل واحد ثم généralement وطنيا، يعني منتجات وطنيه. انت هذو كامل منتجات وطنيه يعني. تشجيع المنتوج الوطني. تشجيع منتوج وطني، ما شاء الله راهي قمه يعني صراحه. وبالنسبه للمعارض السابقه ودرك، تحس كاين تطور؟ قد السماء والارض. والله. قد السماء والارض. السيد الرئيس، واش نقول لك، انا personnellement انا في درنا المعرض تاع العاصمه في صافكس، اقسم بالله العلي العظيم غير حرت. حاجه تشرف. ماشي غير تشرف، جيت فرحان، روحت لداري فرحان. علاش؟ لان شفت المنتوج الجزائري mais حاجه قمه، حاجه ما بلا حدود. الله يبارك، ما شاء الله. امين. الامور ماشيه وقاعده تتطور. Oui، ان شاء الله مازال تطور اكثر. Même حنا on est en train de prévoir une extension d'autres produits اللي نفاجئوا بهم الشعب الجزائري، ما بقاش يزيد يخمم على الخارج. الله يبارك، produit تاعنا حنا. Produit جزائري باذن الله، produit وعن قريب، عن قريب جدا ان شاء الله. يا رب. رانا في الطريق ان شاء الله، رانا في الدراسه، رانا في الدراسه مع التقنيات وكذا. باذن الله بربي ان شاء الله نمتعوا ولادنا. يا خويا ربي يبارك فيك. كان franchement عجبني الحال، عجبني الحال، لان كي تشوف القناه كامل يسعاو ويجريو على جال التغطيه لاولادنا باش ينعتوا لهم المنتوج الوطني، يعني حاجه تشرف صراحه. يعني والله انا نشكر جميع القناه. ربي يبارك. جميع القناه. احنا رانا في خدمه المواطنين كاعلاميين يعني. بارك الله فيكم. ربي بارك يبارك الله فيكم. فيكم ويعطيكم الصحه وربي يجازيكم. يعيش يعيش. وتحب نعت لك même ندير لك un cornet وتشوف كيفاش يتقلب ال cornet. هاي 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 démonstration اليوم. ايه. ايوا، لازم تزهي المشاهد. اه oui. هاي. شوف التطور هنا عندنا في l'Algérie، الله يبارك. شوف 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 تاع الدار، ها هو الجزائري واش يخدم. Voilà، شوف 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 le produit algérien، ها هو le produit algérien واش يخدم، ها هو الشعب الجزائري واش يخدم. ما يحبطش. ها ما يهبطش، ما يهبطش، والله ما يتحرك. الله يبارك. سمعت، راهو هذا مخدوم تحدي، هذا المنتوج هذا راهو تحدي. تسمى منتوج وطني. منتوج كذا. وطني 100% وتحدي لاولادنا. الله يبارك. ها. الله يبارك. والله ما يتحرك.